بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد البشرية محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وبعد. نحييكم ونرحب بكم في لقائنا الشهري ضمن برنامج نرتقي، والذي تقدم وحدة خدمة المجتمع بكلية الطب والمستشفى الجامعي. بعد أيام قلائل يهل علينا شهر الخير، شهر رمضان المبارك، فلنحسن استقباله. جعلنا الله وإياكم من الموفقين لصيامه وقيامه، وكل عام وأنتم بخير. محاضرتنا اليوم عن رمضان ونمط الحياة الصحي مع سعادة الدكتورة نسرين الحامدي، استشارية طب أسرة واستشارية رضاعة طبيعية ودولية، ومتخصصة في طب نمط الحياة. قدمت أكثر من 100 ساعة تمكين صحي للأفراد وللممارسين الصحيين، وأكثر من 40 لقاء عن تعزيز الصحة والتوعية الصحية والنفسية والعقلية. قامت بتدريب عدة كوادر صحية على دورات الإنعاش القلبي الرئوي، كما شاركت في العديد من المؤتمرات الطبية كمتحدث وكعضو في اللجنة التنظيمية والعلمية. مديرة مؤتمر طب نمط الحياة للعام 2021 تحت مظلة الجمعية السعودية لطب الأسرة والمجتمع. فلتتفضل مشكورة. تفضلي دكتورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وشكرا جزيلا لوحدة المجتمع على هذه الجهود الصراحة، بالذات في المناسبات المهمة لنا إحنا كمسلمين. رمضان من الشهور له خصوصية فعلا، ويكاد يكون نمط حياتنا كله يتغير في رمضان. اليوم إن شاء الله حنتكلم عن كيف ممكن أعيش رمضان بصحة ويكون عندي نمط حياة صحي. دكتور نسرين الحامدي معاكم، سعيدة أني معاكم اليوم. إن شاء الله حنتكلم في الساعة القادمة عن نمط الحياة والصحة ونظام رمضان. بداية أحب أشارككم مفهوم الصحة. طبعا إحنا مفهوم الصحة مهم جدا. لما إحنا نتكلم عن نمط حياة صحي لازم نتكلم عن الصحة، والصحة هي حالة من اكتمال السلامة البدنية والعقلية والنفسية والاجتماعية والروحية والوظيفية، مو بس الجسدية فقط أو العقلية فقط أو النفسية فقط، هي منظومة كاملة. مو مجرد إنه الشخص ما عنده مرض إنه هو صحي، ممكن يكون ما عنده مرض بس حياته غير صحية وعنده عادات غير صحية ونمط حياة غير صحي اللي قد يؤدي في المستقبل إلى أمراض. النمط الصحي أو نمط الحياة الصحي إحنا نقصد فيه مكونات عدة من الكلام اللي إحنا قلناه قبل شوية، إن إحنا ما نعنى فقط بالصحة الجسدية، فالسلوك الغذائي مهم جدا. النشاط البدني والرياضة تعتبر من أركان نمط الحياة الصحي. النوم، وناس كثير ما تعرف إنه النوم إذا ما كان صحي ما يأثر فقط على الجانب الجسدي، يؤثر على عمليات الحرق في الأشخاص اللي نومهم ما هو صحي، وزنهم ما ينزل، يعاني من زيادة الوزن، من مشاكل في التنفس، من ضغوط نفسية. التحكم في ضغوط الحياة. ضغوط الحياة هذه جزء لا يتجزأ من حياتنا، فإني أتعلم أتعامل معها بشكل صحي كثير بينعكس على صحتنا، وتجنب العادات السلوكية الضارة زي التدخين والكحول وهذه الأشياء. طيب، بما أن إحنا نتكلم عن نمط، كلمة نمط نقصد فيها سلوكيات يومية أو عادات يومية إحنا بنعملها بشكل يومي بشكل غير واعي. يعني أنا من يوم ما أصحى لين ما أنام يومي كله عبارة عن مجموعة سلوكيات ومجموعة عادات. فمهم جدا نفهم إيش أقصد بكلمة نمط أو عادات. طبعا العادات، إذا أنا بس تحبوا تشاركوني، مع الشات مفتوح أو لا، بس تحبوا تشاركوني بمفهومكم أنتوا عن العادات، إيش تقصدوا فيها لما نقول كلمة عادات؟ يعني حتى في ال Q&A هذا شفت مفتوح، فإذا تحبوا ترسلوا فيه إيش نقصد لما نقول كلمة عادات. أوكي، العادات هي عبارة عن سلوكيات إحنا نسويها بشكل غير واعي بشكل يومي، بالضبط تكرار لفعل يومي. برافو عليكم. فهو إنه أنا بسوي حاجة، سلوك معين،
كل يوم أول ما أصحى أمسك الجوال أفتح وأشوف الواتساب مثلا أو أفتح الإيميل. هذه عادة أنا أسويها بشكل غير واعي. أقوم أفتح الثلاجة أكل مثلا وات ايفر شيء شفته في الثلاجة وأنا جيعانة أكله. هذه كلها سلوكيات موجودة عندنا بشكل متكرر، وهذه اللي تصنع نمط حياتنا. زي ما قلت الاختيارات نقوم بها بشكل مقصود في وقت معين، ثم نتوقف عن التفكير ونعملها بشكل تلقائي بدون تفكير. زي ايش؟ اول ما في المطر في ناس تحب عنده عاده سلوكيه معينه في التعامل مع الامور. انا لما كنت تحت ضغط نفسي ايش اسوي؟ هل اعزل نفسي؟ هل ابعد عن الجوال فتره طويله؟ هل اكل سن؟ الاكل المفرط في رمضان هذا اللي احنا شويه حنتكلم عنه اليوم، احنا حنتكلم عن رمضان. فهي عاده موجوده عند ناس كثير، فكيف انا ممكن اتعامل معها بشكل صحيح؟ او اي عاده تتكرر في وقت معين وفي موقف معين. حلقه العادات هذه من الاشياء انه لما انا اجي اقول يعني اتفقنا انه انا لما اسوي عاده او نمط معين هو بيصير بشكل تلقائي بشكل يومي بيكون يومي. طب كيف أتعامل مع هذه العادات؟ أنا اكتشفت إنه عادة الأكل المفرط في رمضان مثلا موجودة عندي، كيف أتعامل معها؟ هذه حلقة العادات تساعد أي شخص إنه هو يتعامل مع أي عادة موجودة عنده بشكل واعي. فإحنا نقولها من اللاوعي للوعي عن طريق تفكيك العادة. يعني العادة عبارة عن إشارة مثلا، ودحين حاعطيكم مثال بس أوريكم أركان العادة في الأول. أو حلقة العادات تتكون من الإشارة، الشيء اللي يخليني أبدأ أعمل أول ما صحيت من النوم هذه إشارة. السلوك المعتاد أفتح الجوال وأتفرج على الواتساب مثلا. النتيجة اللي أحصل عليها إني أنا أفوق، أو إني أنا أشوف إذا في أحد أرسل لي أو كذا، فأنا أرضيت فضولي مثلا أول ما صحيت. الدافع إني أنا أبغى مثلا إذا في أي خبر أو شيء يكون أول واحدة أعرفه أول ما أصحى. فهذه أركان العادات اللي تخليني أعمل هذا السلوك. مثلا لو إحنا جينا نطبق عمليا على عادة تتكرر عندنا في رمضان، كل واحد فينا عنده عادات معينة يمارسها في رمضان. في ناس بتواصل ما تنام، في ناس تاكل أكل مفرط جدا في الفطور وبعدين تجلس لين السحور وتتسحر، ما في وجبات بينهم. في ناس تاكل طول اليوم، أول ما يأذن المغرب لين ما يأذن الفجر هم يأكلوا. في ناس نوعية الأكل حقتهم ما هي صحية، ودائما في رمضان عندهم عادة أكل الحلا وأكل الدهون وأكل هذه الأشياء. في ناس يعتقدوا إنه الصيام فرصة للاسترخاء والنوم والراحة، فما في مجال أقوم أمشي أو أسوي رياضة أو أعمل أي مجهود بدني، وهكذا. فكل ناس عندهم عادات معينة بتتكرر في رمضان. مرة مهم أقف وقفة مع نفسي، بالذات أنتوا الأشخاص اللي سجلتوا في هذه الدورة أكيد عندكم هذا الوعي وهذه الرغبة في التغيير، وهذا الأساس. ما أنا عندي رغبة في الوعي وفي التغيير معناته أشياء كثير ممكن تتحسن. فمرة مهم إني أقف وقفة وأكتب في ورقة مثلا إيش العادات اللي أنا أمارسها في كل رمضان، وإيش العادات اللي أبغى أبدأ أشتغل عليها ابتداء من قبل رمضان، يعني قبل ما أدخل في رمضان أصلا أبدأ أفكفك العادات حقتي وأبدأ أحط سلوكيات جديدة أنتهجها في رمضان عشان تصير عادة جديدة عندي في رمضان وما يتبع إن شاء الله من رمضان. زي ما قلنا أركان العادة، أسأل نفسي إيش الرغبة والدافع خلف ممارسة هذه العادة. إيش المشاعر والأفكار اللي تجيني أول مثلا ما يأذن المغرب، أو أول ما أدخل في رمضان، أو أول ما يقرب الفجر أو كذا. إيش السلوكيات المرتبطة بهذه العادة؟ هل أنا بأكل كثير، بنام كثير، ما بتحرك، إيش بسوي بالضبط؟ لو جينا أخذنا مثال عادة الأكل المفرط في رمضان مثلا، هذه عادة ممكن تكون بشكل غير واعي، يعني أنا ماني واعية في نفسي إني أنا بأكل بشكل مفرط فوق طاقتي من أول ما يأذن المغرب. فالإشارة مثلا إنه هو سفرة رمضان مثلا، أو أذان المغرب، أو أي شيء يفكرني إنه الآن حبدأ أجلس على سفرة الأكل وآكل. السلوك المعتاد الأكل من كل شيء بكميات كبيرة، أبى آكل من كل شيء، من الحلا ومن المالح ومن المقلي، وكل حاجة قدامي أبى أذوقها، فباكل من كل حاجة بكميات كبيرة لأن أنا مشتهية كل هذا الأكل. فهذه عادة، سلوك معين أنا بسويه.
المكافأة اللي بحصل عليها داخليا وبشكل لا واعي إن أنا استمتعت بالأكل، استمتعت بالجمعة الحلوة، بجمعة الأهل، بالنفس الإحساس اللي يجيني كل ما أجلس هذه الجلسة مع أهلي وآكل هذا الأكل، بالذكريات المرتبطة بهذا النوع من الأكل في كل رمضان وجمعتنا وجلستنا. بالذات إحنا العرب نحب جلسة الأكل اللي يكون فيها الأهل والكلام وكذا، فهي بتعطي ذكريات ترتبط عاطفيا فينا سفرة رمضان. فهذا كله يخليني أستمر في هذه العادة. قد يكون الدافع هو الاستمتاع بالأكل وجمعة الأهل، يعني ما هو الدافع الجوع أبدا. الجوع الرسول صلى الله عليه وسلم قال إنه يكفي بني آدم لقيمات يقمن صلبه، خلاص يكفي. فكلنا معدتنا حجمها معروف، يعني شوية كمية بسيطة بتشبع، بس ما هو الغرض ولا الدافع هو الجوع، لكن الغرض والدافع المتعة، جلسة الأهل، الذكريات الحلوة، هذه الأشياء. أنا لما أفكفك العادة وألاقي إنه هذا هو اللي بيخليني أجلس آكل بكميات كبيرة، أول شيء يكون عندي وعي بعاداتي، فهذه أول مرحلة في التغيير، أكون واعية في نوع العادة اللي أنا بمارسها في الوقت الحالي. في أحد بيقول الصوت بيروح وبيجي صح؟ ولا صوتي تمام؟ لا تمام دكتورة، كان بيروح ويجي بس الحين تمام. أوكي، ينبهوني لو كان هذا. تمام. طيب لو حنطبق على المثال السابق اللي هو عادة الأكل المفرط، وأبغى أبدأ يصير عندي وعي بالعادة وأستبدلها بعادة جديدة أو بسلوك جديد. لما أنا أستبدل في العادة ركن، أنا حستبدل فيه السلوك. الإشارة حتظل نفسها والمكافأة حتظل نفسها والدافع يظل نفسه، لكن السلوك هو اللي أنا أقدر أشتغل عليه. فهذا ما آكل أكل مفرط، أول ما أسمع أذان المغرب أو أول ما أشوف سفرة رمضان أكون واعية في نفسي إنه الآن حجلس وحتجيني الرغبة إني آكل من كل شيء زي ما أنا بعمل في العادة، لكن ممكن أبدأ سلوك جديد، إني أبدأ أشرب موية. والموية سبحان الله غير إنها هي لما أنا أبدأ فيها في الفطور مذيبة للدهون وتغسل الجسم من السموم، هي بتعبي جزء من المعدة إلى حد، يعني ممكن إلى ربع المعدة تتعبى بالموية. فلما أبدأ بالموية أنا في مساحة من المعدة حتمتلئ بشيء مفيد، معاها ممكن آكل تمرتين 3 تمرات وأقوم أصلي. فهذه مثلا تكون العادة الجديدة اللي إحنا كلنا نسويها في البيت مثلا، أو أنا أبدأ بنفسي وأسويها. صليت وكله رجعت، سبحان الله هذا الوقت يعطي مجال إن المعدة لها أكثر من دحين النهار طويل، يعني يتجاوز 12 ساعة وأنا ما أكلت شيء. المعدة تبدأ تستعد تستقبل الأكل، فلما هي تاخذ موية وتمر وكذا أبدأ أنا أروح أصلي وأرجع، يصير في استعداد لاستقبال الأكل بشكل واعي. فما حد لاقي نفسي بآكل بلا وعي، لا خلاص المعدة الآن مستعدة تستقبل الأكل، أقدر آكل من بعض الأكل اللي أنا مثلا أحب أكله يكون مطهي بشكل صحيح، وحقول لكم كيف طريقة الطهي الصحيحة والبدائل الصحية، وهذه الأشياء تكون متوفرة حولي عشان لما يدي تمتد على الأكل المفيد. جلست مع الأهل، استمتعت، أكلت وشبعت وما شعرت بالتخمة وبالتعب، فشعرت بمكافأة المتعة وفي نفس الوقت استمتعت بالأكل جماعة الأهل. فهي نفس العادة موجودة أركانها، لكن السلوك اختلف. فنسأل نفسنا هذا السؤال ونقف هذه الوقفة، إيش العادات نريد استبدالها في رمضان بعادات جديدة؟ وهذه أتمنى كلنا نجلس اليوم نكتب قائمة في ورقة، نبدأ بعادة عادة ونحاول نبدأ نمارسها في رمضان. طيب احنا الآن فهمنا نمط الحياة الصحي وله علاقة مباشرة بالعادات والسلوكيات اليومية اللي احنا بنسويها، إن من أهمها السلوك الغذائي الصحي البدني والرياضي، النوم الصحي، التحكم في ضغوط الحياة، وتجنب العادات السلوكية زي التدخين. لو نبدأ بالغذاء الصحي، الغذاء الصحي المتوازن، دائما احنا بنتكلم عن الغذاء الصحي، ما نقول حمية. كلمة حمية هذه هي ضد الصحة، لأنه الواحد لما هو يسوي حمية يعني حيمشي على نظام غذائي في وقت معين لغرض معين، مجرد ما أنا خلصت هذا الغرض أرجع للأكل الغير صحي.
لكن دائما إحنا نبحث عن الغذاء الصحي المتوازن اللي فيه كل المكونات الغذائية، واللي يعطيني الفيتامينات اللي أحتاجها والمعادن اللي أحتاجها وكل شيء أحتاجه. فالكفاية مهمة، والكفاية هذه إحنا لازم نحط في الاعتبار عمر الشخص والوزن والطول والتاريخ الصحي والنشاط البدني اليومي، بناء عليه نحسب قديش يحتاج هذا الشخص من السعرات في اليوم. متوسط السعرات للسيدات من 1600 إلى 1800، في الرجال إلى 2100. بس طبعا يختلف، لو هو عنده نشاط بدني شديد فالسعرات بتكون أعلى، لو عنده سكر أو كوليسترول أو شيء السعرات بتكون أقل، وهكذا. فهذه يحتاج لها إن الشخص يكون مع أخصائي تغذية يحسب له السعرات بشكل صحيح. التوازن الغذائي مهم، استهلاك الكمية المناسبة لاحتياج الجسم للمجموعات الغذائية. إيش نقصد في ذا الكلام؟ إحنا عندنا مجموعات غذائية 5 تقريبا: الخضار والفواكه، هذه مجموعة. حبوب الكاملة، نقصد في الحبوب الكاملة اللي هو زي الدقيق، العيش، الرز، هذه الأشياء. طبعا كل ما إحنا نتكلم عن حبوب كاملة إحنا نتكلم عن الأسمر، العيش الأسمر اللي يكون عليه قشور، ما يكون عدى بمراحل processing إحنا نسميه، اللي هو التعديل وما التعديل المراتب، هذه الأشياء. بيكون مثلا زي الشوفان. فكل ما كانت الحبة كاملة كل ما كان دخل في هذا النطاق، بس هو يدخل تحتها كل أنواع النشويات. البروتينات، والبروتينات يشمل بنوعيها النباتي والحيواني. نتكلم إحنا عن البروتين، مو بس نتكلم عن البروتين الحيواني. البروتين النباتي جدا ممتاز ورائع، وإحنا أعتقد في السعودية أغلبنا بناكل فول على الفطور وحمص، هذا الأكل هذا بروتين نباتي وقيمته الغذائية ممتازة ورائعة. فالفول كويس، ما هو من الوجبات اللي تعتبر صحية في رمضان. منتجات الحليب زي الأجبان والألبان وهذه المنتجات تعتبر برضها كويسة، ممكن نتناول، هي قليلة الدسم، بس من الأفضل تكون برضه موجودة على الفطور. طب كيف أنا أحسب هذه الكميات؟ حقول لكم الآن، بس من أسهل الطرق إني أحسب الكميات زي ما أنتم شايفين الصحن هذا اللي قدامكم. هذا الصحن موجود في كل السوبر ماركات والبقالات، هو يبيعوه مقسم 3 أقسام في الأغلب، الدرجة يمكن 6 ريال أو شيء، ماني عارفة. فهذا الصحن اللي فيه جزء بيكون كبير وجزء فيه اللي هو مقسم 2 صغار قد بعض. الجزء اللي هو مقسم 2 صغار قد حجمهم قد بعض اللي هو يتوزع فيه الحبوب الكاملة والبروتين. يعني لو أنا مثلا عاملة طبق شوفان، باكل عيش، رز، أي شيء بيتحط في هذا المكان، في هذا المثلث. الثلث اللي جنبه بيكون بروتين، سواء كان بروتين حيواني أو نباتي. القسم الثاني اللي هو يكون بالكامل، فهذا بنقسمه بشكل مو متساوي، بيكون الأغلب للخضار والأقل للفاكهة. والتمر يصنف في الفاكهة، يعني عندي 3 تمرات تعادل حبة فاكهة، وأنا مسموح لي 2 فاكهة في اليوم بمعدل 6 إلى 7 تمرات بحد أقصى في اليوم. بس طبعا لو الشخص عنده سكر أو كذا يفضل إنه تكون الكمية أقل. وطبعا هذه الكاسة اللي انتم شايفينها عبارة عن كاسة اللبن اللي مسموح فيها خلال اليوم، بالإضافة طبعا للموية. لو إحنا قدرنا ناكل هذا الصحن بهذا التنوع يوميا، إحنا نعطي نفسنا الاحتياج الكامل من كل المعادن والفيتامينات. في معلومة كذا حابة أقول لكم إياها، اللي هي عن النشويات. كثير تسمعوا عن النشويات، وهذا النشويات طبعا هذه مفيدة وبتعطي طاقة كويسة خلال اليوم، تقريبا هي أعلى مصدر للطاقة للإنسان، لكن هي درجات. ففي نشويات مرة كويسة وفي نشويات سيئة. النشويات الكويسة لو أنا رسمته على شكل هرم مثلا، اللي هو أكبر جزء في الهرم وأفضل جزء في الهرم الجزء السفلي هو الشوفان. يجي بعده في الأهمية وفي القيمة الغذائية اللي هو العيش الأسمر بالحبة الكاملة، هتلاقوه موجود في كل مكان. يجي بعده في القيمة الغذائية اللي هو العيش الأبيض والبطاطس، تقريبا هذول يساووا بعض. والبطاطس دائما احنا نقولنا ما هي خضار، هي نشويات، فهي تعادل العيش الأبيض. بعد كده بعده في القيمة الغذائية يجي الرز، وأسوأ أنواع النشويات هي المكرونة.
وكثير ناس يدمنوا على المكرونة في رمضان، فنفضل إنه تكون من أقل استهلاكا قدر الإمكان في رمضان وفي غير رمضان. يعني هذا كمان قاعد أقول لكم يا حتى ينطبق في غير رمضان. فهذه من ضمن المعلومات اللي مهم تكونوا عارفينها، بالذات ستات البيوت اللي ينتقوا نوعية الأكل. الاعتدال زي ما قلنا في تناول بعض الأطعمة بالذات تحتوي على الدهون والسكريات وسعرات حرارية مكثفة وملح أكثر. قدر الإمكان هذا النوع من الأكل نقلله بالذات في رمضان، لأنه رمضان جاي في الصيف وساعات النهار طويلة، فأنا لما آكل أكل فيه سكر كثير وفيه ملح كثير حيسحب السوائل من جسمي، فحيصير عندي جفاف في نهار رمضان، بالذات الأشخاص اللي عندهم سكر. وحتى لو ما عندهم سكر، يعني هو بصفة عامة هو شيء غير صحي إنه يكون موجود، وإحنا أغلب أكلنا بيعتمد على السكريات وعلى الأملاح. فنحاول ندور على البدائل، يعني قدر الإمكان ندور على البدائل الصحية لهذا الأكل. أقلل من كمية الملح قدر الإمكان، يعني 2 جرام ملح في اليوم، يعني يعادل ملعقة أكل صغيرة ملح في اليوم، هذه كافية إني أنا أستخدمها على أكلي كله يعني خلال اليوم. 2 جرام ملح فقط. السكر يفضل المحليات الطبيعية زي العسل والفاكهة والأشياء هذه، ما ألجأ للسكر المكرر وهذه الأشياء. بالنسبة للدهون الآن موجودة وما هي دعاية ولا شيء، بس عن تجربة، القلايات الكهربائية ممكن نقلي فيها السمبوسة والأشياء دي بنقطة زيت واحدة، بتعطي نفس الطعم ونفس الكفاءة لو هي بتتقلي في زيت، وكمية السعرات بتكون أقل بكثير جدا. قدر الإمكان نقلل من الأكل المقلي، وحقول لكم على أفضل طرق الطهي اللي إحنا ممكن نستخدمها. طيب الطهي زي ما قلنا إنه أفضل طرق الطهي اللي هو التسخين الرطب. إيش يعني التسخين الرطب؟ زي مثلا الكشنة والإدامات والطهي على البخار وهذه الأشياء. أفضل شيء إنه درجة حرارة الطهي ما تتجاوز 120 درجة، كل ما تجاوزنا 120 درجة كل ما حصل تغير في عناصر الأكل الطبيعية. الطهي بالبخار زي ما قلنا أو الورق، الطهي بالسلق، الطهي البطيء بالصلصة زي الإدامات وأغلب أكلنا إحنا صواني وإدامات وزي كذا، فهو صحي. الطرق المضرة في الطهي زي الشوي المباشر على الفحم، الطعام المدخن، يعني في ناس يحبوا يبخروا الفول ويبخروا، هذا ما يفضل عشان الكربون اللي هو ثاني أكسيد الكربون بيجي في الأكل. القلي زي ما قلنا من أسوأ أنواع الطهي، لو لازم يكون في قلي الأفضل يكون في القلاية الكهربائية. زيادة الوسط الحامض القاعدي هذا كمان بيأثر على العناصر الغذائية في الأكل. ودرجة الحرارة المرتفعة زي ما قلنا تتجاوز 120 درجة بتكون ما هي كويسة، والمدة المبالغة فيها في الطهي، الأفضل إنه يكون الأكل بياخد حقه في الطهي. نرجع نقول شرب الماء شرب الماء شرب الماء لين بكرة، قدر الإمكان من يوم ما يأذن المغرب لين ما يأذن الفجر، أكثر شيء أنا يدخل فمي هو الموية قدر الإمكان، لأنه الموية سبحان الله غير أنها هي مذيبة للدهون وتغسل الجسم من السموم، إنها هي بتعبي جزء من المعدة، فأنا حيكون طول الوقت معدتي فيها موية، فحتى لما أنا آكل شيء بتكون كميته بسيطة وقليلة، إنه أريد أنا معدتي ممتلئة. طبعا زي ما قلنا توزيع الوجبات وهذا مرة مهم، يعني إحنا للأسف قد يكون أغلبنا عندنا عادة إن إحنا ناكل فطور وناكل سحور وبينهم ما ناكل ولا شيء، ففعليا المعدة تتعود على الكميات الكبيرة وتتمدد وتصير الكمية البسيطة ما تغنيها. فقدر الإمكان فرصة رمضان إنه بتقعد المعدة أكثر من 12 ساعة في النهار ما يدخلها أكل، فهي بتتقلص في الحجم. المعدة عبارة عن كيس عضلي، والعضلة تتقلص وتتمدد، فكل ما هي تقلصت في الحجم وجيت أنا على الفطور مددتها ما استفدنا شيء. لكن أنا أستفيد من هذا الوقت الطويل اللي ما بيدخل فيه أكل في المعدة، ولما أفطر أحاول زي ما اتفقنا أشرب موية وتمر وأقوم أصلي، بعدين أرجع أكل شيء بسيط، عشان عارفة إني بعد 2-3 حاكل ثاني ما في مشكلة، يعني يكون في وجبة الفطور ووجبة خفيفة بينهم وبعدين وجبة السحور. طبعا البدائل الصحية زي ما قلنا قدر الإمكان نحاول نستغني عن السكريات بالعسل، بالأشياء الطبيعية، عن إني أنا أقعد أحلي بالسكر المكرر. الجبن السائل ممكن إحنا نبدله باللبنة أو بالجبنة البيضة، برضه هذه اللي هو الجبنة القريش إحنا نسميها أو قريش، هذه من أفضل أنواع الجبنة البيضة لأن ملحها قليل ودهونها قليلة.
بدائل صحية لحلويات العيد، هذه طبعا إن شاء الله ربي يبلغهم لنا رمضان يا رب، وبعدها العيد بيكون فيها بدائل صحية كثير، ممكن وقتها نتكلم عنها باستفاضة. بس من الأفكار الجميلة كرات التمر المحشية بالمكسرات، اللبن الزبادي يتعمل كسكريم، أشياء بسكوت القرفة، وهذه الأشياء الصحية اللي ما يكون فيها سكريات عالية. برضو الفواكه المجففة بديل مرة ممتاز لأطفالكم عن الحلويات المسكرة اللي بتنباع في البقالات. طيب هذا بالنسبة للأكل، معليه طولنا في الأكل بس هو مهم جدا ياخذ حقه، لأنه هذه أكثر مشكلة نعاني منها إحنا كنمط في رمضان. بالنسبة للنشاط البدني، مرة مهم نكون نعرف إنه رمضان من أعظم الفرص للشخص اللي يبغى يبدأ يكون عنده نشاط بدني خلال اليوم. حتى لو أنت شخص أو أنت سيدة ما بتعملي مجهود بدني، ممكن تخلي أول يوم في رمضان هذه بدايتك، لأنه سبحان الله الجسم يكون خفيف ونشيط، في نشاط عالي جدا، فيكون عنده استعداد إنه هو يعمل مجهود. فممكن يكون يعني هو في أوقات كثير كويسة خلال رمضان، أي وقت يناسبك أو يناسبك خصصوا فيه وقت للرياضة. وحقول لكم الآن كم المدة المفروض تكون إن إحنا نمشيها أو نعمل فيها رياضة. بس بعد صلاة الفجر وقت مناسب، بعد صلاة العصر وقت مناسب، قبل الفطور كمان وقت مناسب، فكل هذه أوقات مناسبة. فترة الظهرية يفضل يكون في راحة شوية للجسم. النشاط البدني طبعا في فرق بين كلمة نشاط بدني ورياضة ولياقة بدنية. النشاط البدني هو أي حركة عضلية في الجسم، يعني لو أنا جالسة على الكرسي وحركت يدي أو حركت رجلي هذا اسمه نشاط بدني. لو بتكلم عن الرياضة لا، هذه شيء مقاس، يعني مثلا أمشي لمدة نص ساعة مجهود كذا، فهذا اسمها رياضة. اللياقة البدنية هو إنه شخص يكون عنده ممارسة تمارين رياضية بانتظام إلى صار عنده لياقة بدنية، فيصير عنده مثلا لو أنا أمشي نص ساعة ضربات قلبي توصل ل150، هو ممكن يمشي ساعة وضربات قلبه ما تتجاوز 100، لأنه وصل لمرحلة اللياقة البدنية. طيب بسرعة كده حقول لكم من التوصيات حقت النشاط البدني باختلاف الأعمار. أنا لو بتكلم عن عمر صغير، يعني أتكلم من 5 إلى 17 سنة، فهذا العمر يكون نسبة النشاط البدني عندهم أعلى من الناس اللي هم أكبر من 17 سنة. يعني هذا العمر على الأقل يزاولوا الرياضة لمدة 60 دقيقة يوميا، نتكلم عن ساعة يوميا. وهذا النشاط بيكون إيش؟ بيكون في سرعة، يعني الطفل في هذا العمر لما هو يعمل مجهود بدني ورياضة على الأقل ساعة ويكون فيها مجهود، يعني مو يمشي مشي كده بطيء أو كذا، لا، يركب دراجة، يمشي مشي سريع، يسبح، يعني يكون فيها مجهود، فهذا على الأقل بيكون لمدة ساعة. إذا إحنا بنتكلم عن العمر ما بين 18 ل 64 سنة اللي هو متوسط العمر، فهذا بيكون لا نص المدة حقتهم، يعني تقريبا نص ساعة يوميا مجهود سريع. هذا الأشخاص اللي بيحافظوا على وزنهم ويحافظوا على النشاط البدني. لكن الأشخاص اللي بينزلوا وزنهم لابد إنهم يضاعفوا المدة، يعني لو أنا الشخص العادي يمشي نص ساعة، هم يمشوا ساعة يوميا مشي سريع. والمشي السريع نقصد فيه إيش؟ لما أنا أكون ماشية مشي سريع ما أقدر أغني وأنا ماشية، يعني أقول مثلا كده أتكلم براحتي وهذا لا، أنا بتكلم صوتي بيتقطع وأنا ماشية. هذا هو المجهود اللي إحنا ندور عليه في البداية. لو أنا شخص ما بعمل نشاط بدني أصلا، صعب أقول لكم أمشي نص ساعة بسرعة، صعب. خليها 10 دقائق يوميا، نبدأ ب10 دقائق. 10 دقائق هذه لو أنا حطيت الشرب على النار أروح أمشي لي 10 دقائق، يعني أستغل الأوقات اللي أنا ما بسوي فيها شيء وأروح أمشي فيها. حتى لو أمشي في البيت، مو لازم أخرج برا البيت مع الحر والشمس، داخل الصالة في البيت في المكان اللي موجود أمشي 10 دقائق مشي سريع. الأسبوع اللي بعده أخليها 15 دقيقة، الأسبوع اللي بعده أخليها 20 دقيقة، وهكذا إلى ما جسمي يتعود إنه يصير في مشي وجزء لا يتجزأ من يومي. فوق 65 سنة بيكون تقريبا نفس المجهود حق الفئة العمرية اللي قبلهم، بمعدل نص ساعة يوميا أو 150 دقيقة في الأسبوع، بمجهود زي ما قلنا متوسط إلى حاد.
لكن ما يفضل إنهم يعملوا تمارين التوازن، يعني اللي هي تحتاج توازن عشان ممكن في خطورة عليهم إنهم يطيحوا. الأثقال أو تمارين المقاومة بتقوي العضلات، وهذه بتفيد كثير سبحان الله على المدى البعيد، يعني تحمي حتى من الخشونة المفاصل. فهذا المنظر جميل ونتمنى نشوفه، يعني فعليا حتى لو في البيت قلنا يلا خلاص خلصنا فطور ريحنا شوية، كده بعد ساعة ونص أو ساعتين من الفطور نقوم نعمل نشاط بدني في البيت، حتى لو نفتح يوتيوب ونسوي نشاط بدني، أي شيء يكون موجود كعائلة وكأسرة بحيث إنه هو يصير جزء لا يتجزأ من نشاطنا أو نظامنا اليوم. طيب بالنسبة للنوم، النوم زي ما قلت لكم مهم جدا إن إحنا نهتم بصحة النوم، لأنها لها علاقة مباشرة بعمليات الحرق، بالجانب النفسي، وبالتركيز حتى خلال اليوم. الآن شفتوا حتى الأولاد صاروا المدارس موجودة في رمضان، فنحتاج نهتم بهذه المسألة جدا، بالذات اللي هم ما شاء الله اوريدي في مرحلة متوسطة والثانوي، فهم اوريدي بيصوموا وبيداوموا من الصباح، فمهم إن إحنا ننظم لهم هذا المسألة، مسألة النوم. طيب باختصار كده أقول لكم النوم يعدي ب5 مراحل. أول مرحلة إنه الشخص يبدأ يدخل في النوم، بيكون بين الصحيان والنوم. بعد كده يدخل في عمق النوم لمدة ربع ساعة، إحنا نسميها اللي هي مرحلة المرحلة اللي ما يكون فيها استيعاب نهائيا باللي حولنا، يعني هي المرحلة اللي الشخص يدخل فيها في نوم عميق جدا، لو إيش ما يحصل حوله هو ما يدري. فهذه تكون تقريبا ربع ساعة. بعدين يرجع يدخل في يبدأ ضربات القلب تتسارع شوي، يبدأ من مرحلة الأحلام، فيكون إلى حد ما ممكن لو أحد جاء تكلم جنبه وكذا يستوعب يعني. بعدين يرجع تاني يدخل مرحلة النوم العميق، وهكذا لمدة ربع ساعة. المفروض النوم العميق هذا يتكرر خلال اليوم، خلال النوم يعني هي ساعات النوم ما لا يقل عن 4 ل 5 مرات عشان يكون نوم صحي. كيف نعرف أن النوم صحي ولا لا؟ طبعا جودة النوم وعدد ساعات النوم، مو بس عدد ساعات النوم. في ناس ممكن يناموا 8 ساعات بس نومهم ما في جودة، يقول طول ما أنا نايم صاحي، هذا في مشكلة. عدد ساعات النوم للأشخاص في للأطفال مثلا من 7 ل 8 ساعات، في العمر المتوسط من 18 ل 64 سنة بيكون من 6 ل 7 ساعات، وبعدين بعد العمر 64 6 ساعات تكون كافية. جودة النوم كيف أعرف؟ لما أصحى من النوم ألاقي نفسي فايقة وإني أخذت راحتي وأخذت احتياجي من النوم. لو صحيت كل يوم وأنا أحس إني كأني ما نمت، هذا معناته مشكلة، لازم أراجع أخصائي نوم. أوكي هذه قلناها. بالنسبة للعوامل المؤثرة في صحة النوم، طبعا لما أجي أقول مثلا أنا ما بنام كويس، فإيش الأشياء اللي ممكن تكون بتأثر على نومي؟ ضوء النهار والليل، اللي إحنا نسميه الضوء الأزرق، اللي هو الجوالات والشاشات بصفة عامة، سواء كان تلفزيون أو لابتوب أو جوال أو أيباد، هذا اسمه الضوء الأزرق. هذا يدخل على مركز النوم في الدماغ، ويأثر على إفراز هرمون الميلاتونين. الميلاتونين هذا اللي مسؤول عن عملية بداية النوم، يعني هو اللي يخليني أدخل في النوم، هذا هرمون الميلاتونين. لما أنا مجلس على الجوال فترة طويلة قبل النوم أو على الشاشات، هذا الهرمون ما بيتم إفرازه، وبالتالي ما أقدر أدخل في النوم بشكل عميق، ممكن أدخل كده بشكل خفيف. فأول حاجة ممكن أسويها لو عندي هذه العادة إني أنا أجلس على الجوال لين ما أنام، إني أخلي آخر فترة أجلس فيها على الجوال قبل النوم ب2 إلى 3 ساعات، عشان هرمون الميلاتونين يفرز بشكل طبيعي، وبالتالي أقدر أدخل في النوم كويس. يفضل قدر الإمكان إني ما أكل نشويات كثير قبل النوم. في السحور يفضل إنه ما يكون في نشويات عالية، يعني نسبة النشويات فيه قليلة، ونوعية النشويات فيه تكون كويسة، زي ما قلنا الشوفان والعيش الأسمر بالحبة الكاملة أفضل من لو أنا باكل رز أو شيء زي كده في السحور. السوائل، لما أشرب موية مرة كثير على السحور، في ناس ما يفتكروا يشربوا موية إلا على السحور، فهذا الشخص ما حيعرف ينام لأنه كل شوي حيقوم يروح الحمام. فمهم إني أوزع شرب الموية خلال اليوم، مو بس أخليها وقت السحور. مهم تكون درجة حرارة الغرفة مناسبة، ما أفكر في مشاكل وضغوط قبل النوم، أحاول أسترخي وأتنفس
ورمضان سبحان الله من الشهور الجميلة اللي الواحد يقول فيها الأذكار قبل النوم، يدعي قبل النوم، فهذه الأشياء تخلي الواحد تجيله سكينة قبل النوم. فزي ما قلنا توفير بيئة مناسبة للنوم وإكساب عادات صحية للنوم من عمر مبكر. طبعا دعاء النوم من الأشياء الجميلة نعلمها لأطفالنا ولنا إحنا، لأنها بتساهم إن الشخص فعلا يدخل في النوم بشكل صحي. طبعا الشاشات الإلكترونية هذه آفة من الآفات اللي أصابتنا، بالذات في فترة الكورونا، لأنه اضطرينا أن الأطفال يكونوا على الشاشات عشان المنصة والمدارس عن بعد، فصارت عادة، يعني صار هو متعود يجلس أكثر من 6 إلى 7 ساعات في اليوم على الجوال، ممكن أكثر. الآن خلاص رجع الدوام الحضوري، فقدر الإمكان نحاول نخفف عندهم هذه العادة. ما أقدر أمنعهم تماما، صعب، لكن أحاول قدر الإمكان إني أخفض الساعات، ما يتجاوز جلسة الطفل على الجوال اللي فوق ال5 سنين المفروض، يعني هو الدراسات العلمية تقول ما تتجاوز نص ساعة، بس إحنا عشان نكون منطقيين شوية نقول إلى 2 ساعات في اليوم تتوزع على اليوم، يعني ما تكون 2 ساعات متواصلة، تتوزع على اليوم في البداية إلى ما أقدر أخففها شوية شوية وأستبدلها بالنشاط البدني. مشكلة الشاشات تخلي الطفل جالس طول الوقت، وهذا يزود الوزن، وعندنا فعليا تيجي حالات سمنة وسكر في عمر مرة صغير. فمن ضمن الأشياء اللي تساهم في إن الطفل يتحرك إننا نشيل من الجوال، بس بالتفاهم، نعمل زي الاتفاقية في البيت، مقابل إن أنت ما حتجلس على الجوال كذا كذا كذا، حنقوم نسوي رياضة أنا وأنت في الوقت الفلاني، الرياضة اللي أنت تختارها، حتى لو نفتح يوتيوب نسوي أي حاجة مع بعض نسويها، نقول قصة، وقصص الأنبياء من الأشياء الجميلة اللي الواحد ممكن يحكيها لأطفاله في رمضان، وقصص الصحابة وهذه الأمور. فهذه الأشياء ممكن بدائل كويسة للإلكترونيات في رمضان وفي غير رمضان. يعني بالنسبة للعادات السيئة زي التدخين والمواد المخدرة، من أكثر الشهور اللي يكون فيها التخلص من عادة التدخين، وفعليا لو سألتوا المدخنين يقول لك أكثر شهر يحصل فيه إنه الشخص يبطل تدخين هو رمضان، لأنه بيقعد طول النهار ما يقدر يدخن. فالفترة هذه كلها تجعل الجسم يتخلص من السموم، يتخلص من تأثير النيكوتين على الدماغ فترة لا تقل عن 12 ساعة. فلما يجي على آخر رمضان فعليا هو احتياجه للنيكوتين وللتدخين يكون أقل. ففرصة مهمة وجميلة للشخص يبغى يبطل تدخين إنه يخلي رمضان فرصة للتغيير. طبعا ومرة مهم عشان ما نمشي متدخين من غير ما نقول المعلومة هذه، المتابعة مع مختص. مرة مهم نتابع مع مختص لو أنت شخص مدخن وتوقف تدخين، لأنه في أشياء كثير تساعد، في مدخنين كثير ما يعرفوا عنها، فعليا تساعد إنها تخفف من العصبية والتعب والإدمان حق النيكوتين، زي أدوية معينة، لصقات معينة كذا، ممكن تستخدمها إلى ما تتخلص إن شاء الله من النيكوتين في خلال 2 أسبوعين. يعني هم يستخدموا هذه الأدوية وبعدين يبدأوا يسحبوها شوية شوية على الوقت. في عيادات في وزارة الصحة ممكن تتواصلوا معاهم ويتابعوا معاكم حتى بالتليفون، فهذه من الخدمات اللي جدا جميلة مشكور عليها الصحة الصراحة. الضغط النفسي، ردة الفعل السلبية للضغوط الداخلية والخارجية تؤثر بشكل سلبي على الصحة. الضغط النفسي لابد هو موجود، يعني في الدوام ضغط نفسي، في البيت ضغط نفسي، في المدارس، الأشياء دي كلها سبحان الله يعني جزء لا يتجزأ من حياتنا. الضغوطات موجودة، لكن كيفية التعامل مع هذه الضغوطات هي اللي تولد عندنا الضغط النفسي. فمهم جدا أشتغل على طريقة تعاملي مع الضغوطات. طبعا العوامل اللي تسبب الضغط النفسي في مسببات خارجية وفي مسببات داخلية، وما يسع المجال نحن نتناقش فيها كثير، لكن يكاد ما يخلى أحد من مشاكل مادية، تعدد مهام، انشغال دائم، بالذات الأمهات الله يعطيهم العافية، مشاكل العلاقات الاجتماعية والشخصية، مسؤوليات العائلة والأطفال. فهذه كلها بتعمل ضغط كبير جدا، فإذا أنا ما عرفت أتعامل معها بشكل الصحيح ممكن تأثر على صحتي. طبعا أعراض التعامل السلبي مع الضغط النفسي إني أنا أكبت، وإني أنا أهرب مثلا من الضغوط النفسية بالجوال، ولا بالخروج الكثير، ولا بالأكل الكثير، ولا بهذه الأشياء بتفاقم المشكلة.
ممكن يحصل صداع نصفي، زيادة صعوبة في التنفس، ارتفاع في ضغط الدم، القولون العصبي، ارتشاح عصارة المعدة. فكل هذه أعراض للضغط النفسي. طبعا خصوصية رمضان سبحان الله بالذات فيما يخص الجانب النفسي والجانب الروحي، وهي من أهم الأركان في نمط الحياة الصحي، وهو جزء لا يتجزأ من نمط الحياة الصحي إني أشتغل على الجانب النفسي والجانب الروحي. الحفاظ على الصحة الجسدية والنفسية والعقلية والاجتماعية والروحية في رمضان لنا فرصة كبيرة جدا. العبادات بأنواعها، القرآن، الصلاة، الدعاء، هذه كلها سبحان الله تعطي سكينة للشخص، تفرغ كثير من الضغوطات النفسية ممكن الواحد يقابلها خلال السنة كاملة. العلاقات الاجتماعية فرصة إن إحنا نشتغل عليها في رمضان، يكون في تواصل، يكون في صلة رحم، يكون في هذه الأشياء كلها. رمضان فرصة جميلة إنه نوطد علاقاتنا الاجتماعية قدر الإمكان. ولما أقول توطيد العلاقات الاجتماعية ما أقصد إن إحنا نروح نفطر عن بعض ونروح نتسحر عن بعض، يعني يكفي إن إحنا نجتمع مثلا بعد السحور لمدة ساعة نتواصل، يكون في هذا التواصل إلى حد ما. تحسين الهضم والعمليات الحيوية من أكثر الفوائد سبحان الله اللي تلاحظوها. يمكن أنتوا إذا بديتوا تحسنوا غذائكم الصحي ونمط الصحي في رمضان هتشوفوا تحسن كبير في الجهاز الهضمي والعمليات الحيوية في الجسم سبحان الله. وفعليا الجسم يبدأ يتنفس، يصير فيه تخلص من السموم. هذه كلها تبدأوا تلاحظوها إذا احنا فعلا بدينا غيرنا عاداتنا إلى عادات صحية في رمضان. احنا عندنا طريقين، طريق نسلك فيه عادات صحية جديدة، طريق نظل على عادات غير صحية قديمة، الخيار لكم. وأعتقد زي ما قلت في الأول إن الأشخاص اللي حاضرين هذه الدورة عندهم هذه الرغبة وهذه القدرة إن شاء الله على التغيير. إحنا أعطينا المفتاح بس التغيير بيدكم. شكرا جزيلا، نحن خلصنا وكل عام وأنتم بخير. نسأل الله لنا ولكم أن يبلغنا رمضان ويعيننا على صيامه وقيامه على وجه يرضيه عنا سبحانه. يعطيك العافية دكتورة، شكرا جزيلا على المحاضرة القيمة. في الختام لا يسعنا إلا أن نشكركم، كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله نراكم في محاضرة في الشهر القادم. في سؤال، أيوة. أيهما أفضل، ممارسة الرياضة قبل الإفطار أو بعده؟ أوكي. طيب هو اختلفت الدراسات، يعني في دراسات قالت إنه قبل الإفطار يكون وقت كويس لحرق الدهون، وفي دراسات قالت لا إنه ممكن بعد الفطور بساعة ونص إلى ساعتين بيكون وقت مناسب. فهو الخيار لكم. دائما ما نحب نحدد الوقت عشان الشخص ممكن اللي يناسبه قبل الفطور ما يناسبه بعد الفطور وهكذا. فالاثنين ممتازة وكويسة، المهم إنه يكون فيه نشاط بدني. طيب ما في أسئلة ثانية، شكرا دكتورة يعطيك العافية. في عندي سؤال ثاني للتنحيف، الأكل قبل بساعتين ممارسة الرياضة أو بعد الساعتين؟ الوقت المناسب لممارسة الرياضة قبل الأكل بساعتين أو بعدها بساعتين، أو ما له وقت طيب. محدد؟ نفس الإجابة، ما له وقت محدد، يعني هو قبل بساعتين وبعد بساعتين نفس الشيء. بس رمضان له خصوصيا إنه قبل بساعتين حتكوني ما أكلت لمدة على الأقل 12 ساعة و10 ساعات، فعمليات الحرق فيها بتكون كويسة. بس في ناس ما يناسبهم هذا الوقت، في ناس عندهم سكر أو عندهم مشكلة صحية، فصعب إنه هو يمارس في هذا الوقت ويجلس يستنى ساعتين على يجي الفطور. فإن يعني المجال متاح سواء قبل الفطور أو بعد الفطور، كلها أوقات مناسبة. بعد الأكل بساعتين وقت جدا مناسب لممارسة الرياضة ولحرق كمية الأكل إحنا أكلناها أصلا في الفطور. في أحد بيسأل عن المكرونة، هنا شفت مكرونة قمح كامل أو نوع جيدة، بالعكس نفس الشيء يكون مفيد. طيب المكرونة القمح الكامل إذا إحنا متأكدين إن هي قمح كامل تدخل في نطاق الأكل النشويات الكويسة، بس مرة ثانية الكمية تكون محسوبة بالصحن اللي إحنا شفناه مع بعض، بحيث إني ما أتجاوز هذه الكمية. تكون مكرونة مثلا صحن كامل ولا كذا، لا، تكون زي ما قلنا في الربع
الصحن اللي هو مقسم 3. في كمان سؤال دكتورة، هل صحي البدء بوجبات ساخنة أم باردة خلال الإفطار؟ طيب هو العادة إحنا علشان يكون في العادة عشان في البداية المعدة لسه بتستقبل الأكل، فالأكل الدافي مش الساخن، الدافي يعتبر كويس، فحتى الموية اللي نشربها تكون دافية، ما تكون باردة ولا تكون ساخنة، تكون مقبولة، يعني أقدر أنا أتقبلها في البداية. بعد كده ممكن لما تتعود المعدة وترتاح أبدأ أكل الأكل البارد، ما حيكون في مشكلة. طيب طبعا دكتور، أنت تعرف في رمضان بتكثر شرب المشروبات، أغلبها سكر زي الفيمتو وزي المشروبات الثانية، فما رأيك في هذا الموضوع؟ والله شكرا على هذا السؤال، لأنه هذه من الأشياء اللي إحنا نعاني منها مع أطفالنا، ومع حتى يعني مع الأشخاص الكبار. المشروبات بأنواعها من غير ما نسمي أسماء هي غير صحية وما فيها قيمة غذائية نهائيا. لو أنا إلا أبغى أشرب زي ما قلنا لبن قليل الدسم ممكن أشربه، ممكن أشرب عصير طازج أنا أكون عاملاه في البيت من غير إضافة سكر، بعمل عصير برتقال، أعمل عصير أي نوع من أنواع العصير أنا أتقبل أشربها، فراولة أي شيء، بس ما أضيف لها سكر وأخليها. وهذه ترى من الأفكار الإبداعية الواحد ممكن يسويها الأطفال قدام. نعصر الفراولة ونخليها زي سلاش يتحط في الفريزر، لما هو يشربها بتكون باردة وبتعطيه نفس النكهة حقة العصير البارد، لأن هو اللي بيدوروا عليه في هذا العصير هو البرودة والحلا. فأنا ممكن لو أنا خليته بارد وكذا بيعطيهم نفس الإحساس ونفس الطعم، حتى الكبار يعني. البرتقال بدائل مرة كويسة كعصير، بس أكون عاملاه في البيت وضامنة إنه ما في سكر ما في إضافات، واللبن طبعا. بس أي شيء ثاني بتكون فيه مواد صناعية، بتكون فيه صبغة وأشياء بتضر الكبد والكلى، وفي نفس الوقت فيها سكر كثير جدا. صحيح، حتى لو كانت دايت يا دكتورة، في بعضها تجي لايت يعني العصير بدون سكر مضاف، هل هي صحية أو تفضلي؟ العصير اللي من غير سكر مضاف هذه فيها سكر بس مش سكر مضاف، فهم زي ما تقولي يعني هذا كلام تجاري شوية. يعني هي فيها سكر بس مش سكر مضاف عن حده، فحتى السعرات حقها بتلاقيها شوية عالية. فكل ما كان الشيء طبيعي كل ما كان أفضل الصراحة. طيب عندنا سؤال بتسأل عن ما هو بديل البقوليات لمن لديهم مشاكل في هضم القولون؟ أوكي، طيب هو اللي عندهم مشاكل هضم القولون إذا هم كل أنواع البقوليات ما يتقبلوها، ممكن إن هم يعني شوفوا في أشياء الواحد ممكن يضيفها وجربوا. يعني إحنا الأشخاص اللي يكون عندهم مثلا قولون عصبي وبيسبب لهم البقوليات انتفاخات وكذا، بننصحهم يحطوا كمون، يحطوا زيت زيتون مثلا على الفول أو على الحمص أو كذا، يشربوا معاه نعناع، أو نحن نسميه برقدوش، برضه من الأشياء اللي تتحط في الشاي. هذه الأشياء بتخفف من الانتفاخات والغازات، هذه أشياء طبيعية. ممكن يعني هي البقوليات ما بناكلها إحنا كل يوم، بس لو اشتهى الشخص ياكلها مرة أو مرتين في الأسبوع ممكن ياخذ حبة القولون اللي بتساعد على إنها تخفف من الانتفاخات. بس إنه يعني بديل نفس قيمة البقوليات، البقوليات بروتين نباتي فيعادلها البروتين، يعني يوم آكل بروتين نباتي يوم آكل بروتين حيواني. أفضل أنواع البروتينات الحيوانية الأسماك، ويليها الطيور والدجاج، ويليها اللحوم الحمر اللي المفروض تكون أكثر من مرة في الأسبوع. بس هو سؤال ممتاز الصراحة، يعني قد يكون في بديل أنا ما أعرفه، يعني إن شاء الله حبحث فيه، بس يعني هذا على حد علمي إنه إحنا الأشخاص اللي عندهم مشكلة بنديهم هذه النصائح بحيث إنه هو مو يشيلها تماما من أكله، يعرف يتعامل معها بشكل طبيعي. دكتور، في عندنا سؤال بخصوص حليب الإبل، هل له مضار بخصوص الكوليسترول؟ طيب هو الألبان والأجبان بصفة عامة بتكون فيها نسبة كوليسترول عالية، اللو فات منها والمنزوعة الدسم تعتبر إلى حد ما بديل كويس. حليب الإبل من سبحان الله من الألبان اللي هي ممكن تكون من أخف أنواع الألبان دهون كوليسترول، بس ما عندي فكرة إذا كان الأشخاص اللي عندهم كوليسترول يقدروا يشربوها أو لا.
إحنا بصفة عامة الشخص اللي عنده كوليسترول ننصح إنه ياخذ كل شيء يكون له فات، ما يكون فيه دهون عالية. بس بصفة عامة ألبان الإبل يمكن تكون من يعني أفضل أنواع الألبان واللي أقلها دسم. تمام. في سؤال كمان دكتور عن الشوربة الجاهزة اللي تيجي بس خلاص بس تغليها، ما رأيك فيها؟ هي أفضل أو الشوربة اللي نسويها في البيت زي شوربة ماجي مثلا؟ أيوة، ما هي هذه الاسم اللي سموه ده يعني شوية ملحة يعتبر مرة كثير، ملحة كثير صح. وفيها فيها تعديل وراثي وأشياء زي كذا. يعني ما نتكلم إحنا عن الشركة إن جنرال، نتكلم بصفة عامة. الشرب اللي بتكون جاهزة بيكون فيها مواد مضافة ومواد صناعية، فقيمتها الغذائية منخفضة، وإحنا يعني في رمضان وكصيام نحتاج شيء يكون قيمته الغذائية مرتفعة. الشوفان ترى من أفضل أنواع الشوربة اللي ممكن تشربها. ترى حتى الجريش، نحن نتكلم يعني عن الوجبات اللي سائدة، الجريش ممكن تعمله بالشوفان، وكثير جربوا وسووه طلع نفس طعم الجريش العادي اللي بيسووه بالحب. ممكن بالشوفان يتسوى، يكون جدا صحي وبيعطي قيمة غذائية عالية، وفي نفس الوقت بيكون سعراته قليلة. صحيح، يعني الأفضل دائما إنه نعمل الشيء إحنا بنفسنا في البيت بدل ما ناخذ من برا اللي هي فيها مواد حافظة، فيها سعرات عالية. في مواد حافظة، في سعرات عالية، وفي ملح كثير وهذه الأمور. طيب دكتورة، في عندنا سؤال: لو خيرت بين الخبز والرز أيهما أفضل للجسم وأقل ضررا؟ شوفوا، ما في شيء يغني عن شيء. يعني إحنا في النهاية خلينا نكون واقعيين، ما حد حيجي وقت ما يأكل رز مثلا. إحنا دائما لما نعطي الخيارات، يعني إحنا لما شرحنا الهرم حق النشويات وقلنا إنه العيش الأبيض أقل سعرات من الرز مثلا، بس كمية تفرق. يعني لو أنا باكل مثلا عيش أبيض كامل وباكل نص كاسة رز، كده صاروا نفس السعرات. أنا يعني هو كسعرات الرز أعلى من العيش، بس لو أنا قدرت أتحكم في الكمية هيعطيني نفس السعرات في النهاية. فلما أنا أختار، كل ما طلعت في قائمة النشويات في الهرم لفوق وصولا للمكرونة، كل ما قللت الكمية. كل ما كنت في أسفل الهرم كل ما أخذت كمية يعني أكثر، لأنها قيمتها غذائية عالية وسعراتها قليلة. هي هذه الفكرة. يعني ما أنا حشيل شيء من أكلي، لا بالعكس، إحنا دائما نتكلم نقول كل الأكل متاح، لكن أنا قدر الإمكان لما حاكل من هذا الأكل أكون عارفة إن كميته أقل من ده، لأنه قيمته الغذائية أقل وسعراته أعلى. نعم. طيب دكتور، يعطيك العافية، شكرا جزيلا لك على هذه المحاضرة وجزاك الله خير. عندك أي إضافة دكتورة؟ لا، جزاكم الله خير وشكرا جزيلا. حقيقي ما شاء الله عليكم على اختياركم المواضيع في الوقت الصح، وأتمنى الجميع إن شاء الله صيام مقبول وعبادات مقبولة، وربي يبلانا وبلاكم جميعا. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا لك دكتورة، كل عام وأنتم بخير. شكرا، إلى اللقاء.